السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كنتمنى من هذا الفيديو يلقاكم بخير على خير. بالنسبة اليوم بغيت ندير معكم واحد المسمن ولا بطبوط، ان شاء الله ينفعكم ان شاء الله في سيدنا رمضان. بالنسبة لي هنا شنو درت؟ هنا عندي ال force، القمح ودقيق الشعير. عندي هنايا الملحة ديالي. المهم غنعزل المسكوته كيفاش كيعزل المسمن ديالو ولا البطبوط. هنا شوية الملحة، ما نكثرش الملحة، وندير شوية الزيت، ضروري شوية الزيت، تقريبا شي جوج معلقات ولا ثلاثة، واخا يكون زيت العود مزيان، حيت هذا الخبز غنعمروه اما كتعمروه بالبصله غير البصله بوحديتها، ولا كديروا شوية، ولا كديروا مع الشحمه اللي بغيتو. هنا واحد شوية السكر، شوية، واحد معلقه صغيرة السكر، ما تكثروش، غير باش يجيكم الخبز محمر. بالنسبة لهذا الخبز انا غادي تشوفوا الطريقة. نعجن الخبز ديالي هو الاول، عاد نبدا الشي الاخر. البنات صافي عجنت العجينة. هاد العجينة ديال الخبز اللي كتكون تبغيو ديروها بطبوط ولا كنتو دايرين فيها القمح والشعير، ما تجريوهاش، الا جريتوها ما غيجيكمش زوين، حيت ما بغيت تعمرو غيتشرق لكم. ديما خليوها شوية ما كتلصقش، يعني طرية ولكن ماشي جارية بحال اللي غنديرو مسمن ولا غادي نديرو بطبوط عادي، لا ما يمكنش. نغطيها خليها ترتاح. غنعمر انا البنات، غنعمر بهاد الوراق ديال هاد البصله هادي، ما غنعمرش هاد البصله هادي، واخا ندير شوية من هذا ندير شوية من هذا، ولكن الاغلبية غندير هذا هو اللي غادي ندير. كنغسلو نشدو نرقدو نغسلو مزيان، وهو اللي غادي نعمر به. البنات بعد ما غسلته وراه خليته يتسقطر مزيان في الشبكة، عاد كنطحنو ولا كنقطعو رقيق ولا كندوسو في ال hachoir. البنات شوف طحنتها في ال hachoir شكي جات، طحنتها في ال hachoir هكا غير شوية، ماشي طحنيها تولي معلكه، لا غير شوية. بعد ما طحنتها لقيت هنا واحد الخبطه ديال الربيع ديال القزبر ومعدنوس، درتها معاهم. غندير معاها كمون معلقه كبيرة ونص، حتى انا عندي quantité كثيرة، يعني عندي خبز كثير، نتوما ديروا حسب le choix ديالكم. الله اكبر. هنا عندي زعتر واحد الكمية، شوف زليفه عامرة هذه ديال الزعتر، ولا كان خضر احسن، الا كان اخضر، الا كان باقي طري احسن، كندير الخضر احسن. ما عنديش دابا الخضر وما لقيتوش عند هذاك من اللي كيجيب النعناع، ما لقيتوش عنده، درت هاد. انا كندير الاغلبية كندير الخضر، اللي كيقدر على الحار يدير شوية، اللي ما يقدرش على الحار ما يديروش. المهم انا يعجبني شوية يكون حار مع هاد الحرورية وهاد البصله وهاد الزعتر، ما نقولش لكم كيجي من داك الشر فيه. واحد المعلقة ديال الخرقوم عرق، البنات هنا زدت واحد المعلقة ديال التحميره ومعلقة ديال السكنجبير صافي. ايوا ان شاء الله. بالنسبة اللي بغى يدير الشحمه يديرها، انا خالتكم توريه ما عندهاش مع الشحمه بحال العظيم، ما كنقدرش عليها. غادي ندير انايا زيت العود هنايا وغنحيد منه شوية، هذا غنخلطو، نحيد منه شوية، عاد ندير فيه الملحة وشوية الشحمه، حيت انا ولدي كيعجبو بالشحمه، ولدي والراجل ديالي كيعجبهم بالشحمه، غادي ندير لهم هما الشحمه. انا ملي كنبغي نديرو انا ما درتش الشحمه كندير الحوت. انا هاد الخبز معمر كامل، اما كندير معاه الحوت واخا السردين، ولا كندير معاه شوية سكر الكفتة ديال الدجاج، ولا كندير غير الخضرة كاع بوحديتها وكتكفي بالغرض. هنا هاد ال bol هادي غنقص منها شوية من هنايا. جربوا جربوا البنات هادو في العشية وكويس داتي ويجي تفكروني في ال goûter، والله ما تشبعوا. حتى في الغدا مالو اش غيطرى؟ الا كنا في الغدا اش غيطرى؟ كويس داتاي وهاد الخبيز معمر اش غيطرى؟ هاي الشحمه ها شيتها، وغادي ندير هذه مع هذا الشيء درت ليه باش ما يضيعش ليا الزيت بزاف. عاد غادي ندير هنا الزيت ليا هنايا، هنا ندير الزيت هنا. انا والدريات ما تيبغوش الشحمه، غادي ندير ليهم هنا. هنا ديروا هاد la recette وتفكروني، والله ما تشبعوا منها. عرفتي، بشهادة الناس كامل كيذوقوا عندي كيحمقوا عليه، ولكن بلاصة تقريبا تيهز لي شي كاس ديال الزيت. ما عندكم الزيت العود ديروا غير زيت الروميه. المهم ديك العاود داك اللي اللي خصنا يكون ديك الشحمه كنعوضونا بالزيت زيت العود. ودابا غنبداو نعمرو ان شاء الله. البنات، داك ديالي راه ما درتش فيه الملحه، حتى انا ما تناكلش الملحه. درتها في الخبز، ما ناكلهاش في les sauces، كنقص الملحة بزاف. راكم عارفين خالتكم توريا راه كبرات، راه داخلين على الخمسينات، الملحة راه كنقصوها. بالنسبة للدراري ها هي الملحة نديرها اليوم. بالنسبة لي انا ما كنديرش الملحه، انا درتها في الخبز ما نديرهاش في la sauce. المهم كنديرها بحاجة وحده، ما كنديرهاش فيهم بجوج. صافي، انا بالنسبة نتوما يا ديروا الملحه. صافي، ها هو هذا ديال دير فيه شحمه وزدتو زيت العود، واخا فيه الشحمه زدتو زيت العود. المهم البنات، انا كرست هادشي كامل، كرستو. دابا ان شاء الله نبدا نعمرو. البنات، بالنسبة للتعمار، هاد الجناب هما اللي ترقوا، رقوا هاد الجناب، الوسط خليوه غليظ، خليوه غليظ، لحقاش غادي الا ما خليتوش غليظ ما غاديش غادي يتحل لكم داكشي، فهمتيني؟ ما قلتش لكم واحد كندير الزعتر واليازير حتى هو كنديرو. راه غير دابا مبغيتش نكثر لكم، تجربوا بعدا كني هادشي باش تعرفوا شنو كندير. كندير اليازير والزعتر وزعيطره، كاع دوك المنسمات كنديرهم كثر الا كانوا خضرين. الله يا سلام، كيجيو من داك الشر فيه. المهم عمرو بحال هكا، عمرو مزيان، ماشي تعمرو غير شوية، ديروا غير شوية. خاصكم تاكلوا هاد البصله، كلوها، راه هاد البصله صحية بزاف والله. وعلموا هادشي لوليداتكم. حنا راه كل ما كانوش معلمونا لنا والدينا راه ما غاديش نعرفوا هادشي. تعرفوا نتوما الناس ديال الصحراء والناس ديال الشلوح هادشي كياكلوه. انا رجع عندي واحد السيده، علاش اضطريت باش قلت ندير لكم هذا الفيديو؟ جات عندي واحد السيدة لقاتني دايرة بغات تحمق علي، قالت حنا كنلوحوا هاد الورق ديال البصله. قلت لها اختي حنا ما تنلوحوهمش. قالت حنا الورق ديال البصله كنلوحوهم. واش الورق ديال البصله كيتلاحوا؟ الورق ديال البصله راه هما البصله. عرفتي شنو هو؟ والله العظيم الا كان دخلت اليوتيوب وكان بعض المرات كنتفرج هكا كنلقى الناس يعني عالميين هاد الورق البصله ما تيلوحوهمش، كيعمروا بهم البطبوط. ورقة البصله هي البصله، شحال فيها؟ كتشري كيلو كتلقاي البصله اكثر من البصله. وكندير غير البصله انا، اش كندير؟ غير هاد الورق هذا، ما كنديرش البصله كاع بصفة نهائية، كيجيو من داك الشيء الرفيع. المهم نكمل التعمار البنات ونرجع معاكم. راه كنديرو حتى مسمن، كندير حتى مسمن نخشيه في الفران، فهمتوني؟ حتى مسمن كنخشيه في الفران كنديرو. نكمل هاد الشيء بلا ما تحاولوا ما ديروش الدقيق بزاف باش ما يجيكمش باش يتسد ليكم. حتى لدابا عاد باش ترشوا شوية الطحين بحال هكا، شوية الفينو، هو اتاي راه كيعمر باش نوجد هادشي. راه كيبغي هادشي اتاي يكون موجود، كيعمر وانت كطيبي وعطيهم ياكلوا. البنات شوفوا هانتوما هاد البلاصة كنديروها رقيقه، ماشي رقيقه بزاف، وهذيك نخليها غليظة باش ملي نكرص تجيني مزيانه. بغيت نعاود معكم هاد الخبيزه هادي، وهذا نديرو هنا نكثر باش يجيكم زوين، حيت لا ما كانش المسمن عام هذاك البطبوط عامر راه ما بطبوط ما والو. باش ديروها شوية كيجي خاوي. صافي، شوفوا الطريقة، كتشد هذا كنجمعهم بيدي هكا بحال كندير شي رزمه هكا هكا، وهذه كندير لها هكا هكا، يعني كيجي الخبز عامر، كيجي زوين من داك الشيء الرفيع. شوف اش كيبان لكم ولا غير داويه؟ ها شتي، هذه هي الطريقة باش كنعمر انا الخبز. ها كندير ليه بحال هكا، واحد شوية الفور، واحد شوية القمح هنا كنحطو حدايا تنكمل كلشي، عاد كنبدا نقرص. وكنكمل كلشي، ولكن دابا راه même temps راك خدامه وكنطيب. دابا حيت هادو هما ترخاو، يعني هادو اللي عمرت، دابا راني بديت كنطيب. هاي تبان لكم السمنه، راني بديت كنطيب. انا غادي نوريكم البنات. شوفوا انا بديت كنطيب، هاي الرصه. اش قلت لكم؟ ما تجريوش، حيت الا جريتوه ملي غادي تجيو تطيبوه غادي كله يتشتت ليكم. ما تجريوش، خليه واقف شوية بحال الخبز. شي اش كندير لكم؟ كنقول لكم ما تجريوش، شوف باش ما يتحلش لكم. شوف حيت كاينين بزاف الناس كيتفرقع عليهم هذا البطبوط اللي كيعمروه ولا عمروه بزاف كيتفرقع. الا ما جريتوش ما يتفرقعش لكم، حتى لا تفرقع ما يتفرقعش بزاف، وغتقدري تهزيها يعني وتهزيها وديريها في المقله. شتي دابا هذا نقدر نهزها ونديرها في المقله، يعني ما عندها ما يطرى عليه. شوف خاطركم شوية ثلاثة، ها داكشي غزال. شوف ها بصبع، ها ما تيتفرقعش البنات. شوف غير ما تجريوش، حيت هي كنتو دايرين القمح ديال الدار والشعير راه من طبيعة الحال غادي يتحل لكم. غير ما تجريوش ما غيتحلش، ما خليوه واقفة العجينة، خليوها واقفة. يلا البنات نطيب كلشي ونرجع معكم ان شاء الله. كنديرو على هاد الجنب وكل مرة كنقلبو حتى يتحمر لينا. البنات بالنسبة للعطريه اللي قلت لكم، الا كنتو اول مرة باش يعني ولادكم ما كياكلوش لكم هاد الورقة ديال البصله، تقدروا تزيدوا معها واحد المعلقة صغيرة ولا راس المعلقة ديال الملح الصينية باش يجيكم من داك الشرفيه. مع العطريه اللي غادي ندير معاك اللي غنقول لكم دابا، زيدوا معها واحد المعلقة ديال الملح الصينية، راه كيجي واحد le goût مغاير وكيجي مذاق زوين، وباش الدراري يبغيو لكم الا ما كانوش كياكلوا لكم هاد الوريقات ديال البصله، وهما راه خاصهم ياكلوهم لانهم زوينين وصحيين بزاف، ماشي question، المهم زوينين وكيسخنوا مع داك الزعتر وزعيطره وداك الشيء والعطور اللي فيها كتسخن مزيان. وبالصحه والراحة البنات. البنات شوفوا هاد البطبوط، اجي تشوفوا معايا البطبوط كيف كيجي من داك الشيء الرفيع، حتى راه ما خلاوش لي، راه اللي حطيتيه ياكلوها. شوف شكون كيجي من داك الشيء، والله ما تشبع منه. جربوا هاد البطبوط راه كيجي غزال. شوف دخلوا جربوا معايا هاد البطبوط والله ما تندموا، راه غزال كيجي من داك الشيء الرفيع. بالصحة والراحة.